قال الملأ الذين استكبروا من قومه لتخرجنك يا شعيب الذين آمنوا معك من قريتنا ولتعودن في ملتنا قال ولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا نعودنا في ملتكم على نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود بها إلا إن شاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنك لخاسر وقال الرجل كنتم في دار الياسمين الذين كذبوا شعيبا فأغلقنا فيها الذين كذبوا شعيبا كانوا من الخاسرين فتولى عنهم قال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربكم ونصحت لكم وإن كان قوم كافرين وما أرسلنا بقرية من نبي إلا أخذنا لها بأساء ضراء لعلهم يتضرعون ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عرفوا قالوا ربنا آباءنا تقرأ واصطفى وأردناهم نظرة وهم لا يشعرون وضربنا الغراء والولنا الغراء فمتقل فتحنا عليه بركات من السماء والبدرات كم رحمتهم ما تكسبون أفأمن أهل الغراء بطشنا بياتا وهم نائمون أوأمن أهل الغراء بطشنا بياتا وهم بطشنا ضحى وهم يلعبون أفمن مكة فلا يرفع صليلا خاسرون أولم يهد الذين يرثون الذي بعد أهلها لو نشاء لبسطناهم بذنوبهم ونطبع على قلوبهم لا يسمعون تلك القرى نقص مثل ما آتها فلقد جاءتهم رسل بالبينات ما كانوا يؤمنون كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثر من عهد وما وجدنا أكثر فاسقين ثم بعثنا من بعد موسى بآياتنا إلى فرعون وملئه فظلم بها فانظر كيف كان عاقبة المفسدين وقال موسى يا فرعون إني رسول من رب العالمين حقيق على أن أقول على الله إلا الحق وقد جئتكم بينا من ربكم وارسل معي على إسرائيل قال إن كنتم تتقوا يا كنتم من الصالحين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون قالوا أرجو أخاه في المتاع الحصين يأتوك بكل ساحر عليم وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن غالبين قال نعم وإنكم لمن المقربين قالوا يا موسى إما أن نمضي وإما أن نكون نحن الملقين قال له فلما ألقوا السحرة عيننا بمسخرهم وجاءوا بسحر مبين وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلتقط ما يأفكون فوقع فبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وقالوا صادقين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وقال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا مكر مكرتموه بالمدينة لتخرجوا بما آلها وسقط على من وقطعن أيديكم وأرجلكم خلافا ثم لتركبنكم أجمعين قالوا إنا إلى ربنا منقلبون وما تنظر منا إلا آمنا بآيات ربنا لما جاءنا ربنا فجعلنا سببا وأخرجنا مسلمين وقال الملأ من قوم فرعون تذر موسى فقوم ليفسدوا بالأرض ويذر آلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون قال موسى لكم استعينوا بالله فاصبروا إن الأرض إلى يسر من شر العباد والعاقبة للمتقين قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا من بعد جئتنا قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا من بعد جئتنا قالوا لم تؤثرون فذر موسى وقومه يفسدوا بالأرض ويذروا آلهتك قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون قال فصالحكم نستعين بالله يسر إن الله إلا يجوز من شر العباد والعاقبة للمتقين قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون ولقد قال فرعون والسجين من الثمرات الذي ذكروا فإذا جاءهم الحسنة قالوا لنا هذه المسجد يقين فيجب سلام على يوم طائف عند الله لا يذكر ولا يعلم وقالوا لنا تأتنا به من آية يسعرنا بها وما نحن لك مؤمنين فأرسلنا على الطوفان والجبال ثم الغضباء على كما يقول صلى الله عليه وسلم والمؤمنين ولما بقوا عليهم قالوا يا موسى تعلمنا ربك ما عينا لك إلا شكرنا لتستغفرنا لك فأرسلنا معك بني إسرائيل فلما كشفنا عنهم السيئات قالوا إذا ينكثون فانتقمنا منهم فبينا من كذب ذلك ما غضب نورا قوم الذين كانوا يشركون وشارك الذين قالوا لا لكان نتكلم نرسل على بني إسرائيل إلا صبروا فما كان يصنع فرعون وقومه ما كانوا يعملون
وجاء بني إسرائيل فأطولهم يعلمون الأصنام من قالوا لم تجعلنا إلها كما عليه قالوا لم تجعلون إن هؤلاء يتطرقون في باطل ما كانوا يعملون غير الله يغيب إلههم وفضلهم العالمين وإذا من ذلك يعون سنة ولا تقتلون أبناءكم يستحيون نساءكم بذلك فلا يرتكم عظيم وواعدنا موسى 30 ليلة وظناها بعشر وظن ما ضربه 40 ليلة وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي واصلح ولا تتبع سبيل المفسدين ولما جاء موسى لميقاتنا كلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك قال لا تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه سوف تراني فلما تجلى ربه للجبل جعل له كرما صعقا فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين قال يا موسى إني اصطفيتك على نفسي رسالتك لا أقول معك من الشاكرين وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء وأمر قوم يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الراسخين سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق ويقولون لا يؤمنون ويقولون سبيل الرسول لا الرسول ويقولون سبيل من يتبع سبيل ذلك من يتبع ذلك فحنا غافلين والذين يتبعون ذلك وإلى ذلك حديث أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون واتخذ موسى مع من كل عين صلى الله عليه وسلم لا يكلم لا يحسب اتخذ مكان ظالمين ولما فقد فيه ورورنا قالوا إلى الجنة ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين ولما رجع موسى إلى قومه قال قال السماء خلقتموني من بعد أعجزتم أمر ربكم وقد أخذ برأسي يجره إليه قال اللهم إنكم ما استطعتموني فكانوا يقتلونني فلا تجد بي الأعداء ولا تجعلني من القوم الظالمين قال رب اغفر لي ولأخي واغفر لنا برحمتك وأنت أرحم الراحمين إن الذين اتخذوا العجل سجنا وضربوا رجلا من الآيات كما كان لهم تيسر والذين من سجدوا مقاموا بها فأمرنا ربك فكان غفور رحيم ولما سكت عن موسى وصدر الله في نسخة الجوار ورسول الذين ربنا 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 70 رجلا في بعضنا فلما أخذ مرة قال لو شئت على لم قبل إياي أتهلكنا ما فعل السفهاء وإن إليك تقتل بها شهادة فشهادة ولم يقل لنا نقتل الغابرين وارزق لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة إليك قال عذاب يجزي من نشاء ورحمة كل شيء ذكرته وهي التي تقتلون ذكرها الذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يدعون رسولا أمي الذي يكون مكتوبا عنده التوراة والإنجيل يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويزعم صلى الله عليه والذين آمنوا به وعزوا وتقربوا الذين لم أولئك هم المفلحون قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو وإن آمنوا بالله ورسوله النبي أمي الذي يؤمن بالله والكلمات يتبعون لعلكم تهتدون ومن قبل ساقط الحرب إلى الذين عجلون وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا وما أوحينا إلى موسى إذ استسقاه ربه بعصا فانفجرت فانبجست اثنتا عشرة عينا قال عبد ربنا ثم شربه وظللنا عليهم الغمام وظللنا عليهم الصلاة والطيبات ما رزقناهم وغلبنا ولا كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء ما كانوا يظلمون وصلوا عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعبر المستقيم في السقف تأتيهم شيطان يوم السبت شرعا يوم لا يجلسون العذاب كذلك نبلو ما كانوا يفسقون فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم غير ذات الخاسرين وإن سألت ربك ليبعثن عليهم لا يوم يسومهم سبل ذات ربك لسائر وظن غفور رحيم وقطعناهم في الأرض منهم الصالحون ومنهم ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون فخلف من بعدهم خلف والكتاب يأخذون عرض هذا ويقولون سيغفرون ويأمرون باليقظون ألم تجعل الكتاب كتابا لا يقول على الله الحق ودرسنا به الدار الآخرة خير للذين اتقوا الآخرة والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة على نبينا المسلمين وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وترجمان والله عن قلوب ما كانت واذكروا ما فيه لعلكم تتقون
وإذا أمر ربكم أن يعذب الظهور والشمس والأرض ورسول ربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين أو تقولون ما شاء ربنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم فأغرقنا بما فعل المبطلون وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون والظالمون ما لآياتنا وآياتنا من خلقنا فاتبعه الشيطان وكان من الغافلين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه لا تترك يلهث لا تترك إلا الزوجين فخصوص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا يقول الذين الزوجين فخصوص أن يكون من يهدي الله هو المهتدي من يضلل فأولئك هم الخاسرون ولقد ذرأنا لجهنم كثير من الجنس لهم قلوب لا يعلمون قلوب لا يفقهون بها والمعيد لا يبصرون بها والمنابع لا يسمعون بها أولئك كتب عن قلوبهم أولئك هم كافرون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يشركون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة بالله يعلمون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم مزيد أولم يتفكروا ما يصار في الجن وإلى الجبين ولم يخلقوا ملكوت السماوات الذي خلق الله شيء عسى أن يكون قد اقترب أجل بأيديه بعد يؤمنون من يضلل الله فلا هادي له ويضل جميعا وهي شر من السعد ينصرها فإنما علمها عند ربي لا يجزيها لوقتها إلا هو بلد السماوات بل لا إلا ما بينك كأنك بيننا إنما علمها عند الله ولا أكثر من يعلمون قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله وكنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون هو الذي خلق من نفس واحدة وجعل لنا زوجها يسكن فغشاها فلم تغير فقر به ولما بلغ الله ربه ولنا صالحا لنكون من الشاكرين ولما صالحا جعل له شركاء فتعالى الله ما يشركون أيشركون ما لا يملك شيء ولا يستطيعون لهم نصرا ولا ينصرون وإن تدعوه إلى الهدى لا يستطيعون سواء عليهم ما دعوته فهم صامتون إن الذين يدعون من دون الله عباد قالوا فادعوه يستجيبوا لهم صالحين على مرة يمشون بها ولو بيت يمشون بها ولو أعين يبصرون بها ولو آذان يسمعون بها ولو شركاء فكيدوا فلا يقدرون إنما ولي الله الذي نزل الكتاب ويدعون الصالحين والذين يدعون من دون الله يستطيعون نصرهم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعوا وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون خذ العفو فأمر بالعرف فأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان ذكروا إذا هم مبصرون ويقالون يؤمنون بالبينة فلا يبصرون إذا لم تأتهم بآية قالوا لن وإذا ظلمنا اتبعنا يوحى بربه هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو ولا تكن من الغافلين إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله ورسوله الله ورسوله الله ورسوله المؤمنين إنما المؤمنون الذين إذا سمعوا الله ويجدون وإذا تليت على آياته زادهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا درجات عند ربهم كريم كما أخرجك ربك من بيتك بالأمر وإنهم من المؤمنين الكارمون يجادلونك في الأمر بعدما تبين لك ما يساقون إلى الموت وينذرون وإذ يعظكم الله إلى الطائفين من هلك وتظنون بهذا الشوكة تكون لكم ويريد الله أن ينقلب إليكم يقطع كافر الكافرين ليحفظ ويؤتي الكافر ويكره المجرمون استثنيتم ربكم فاستجاب لكم ومجدتم يألم الملائكة مرتبين وما جعله إلا بشرا ويطمئن به قلوبكم ونسوا إلى من عند الله إن الله عزيز حكيم إذ يغشكم النعاس أمانة منه وينزل عليكم السماء لتطهروا به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليجعل على قلوبكم ويثبت به الأقدار إذ يوحي ربك إلى الملائكة أن أعطوا الذين آمنوا في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوه والأعناق واضربوه كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله وشاقوا الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلك وضوح وأن لك من عذاب النار يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم ولا الأدبار ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا
والقتال والمستحقين إلى بيت القضاء بغضب من الله والله جهنم بئس المصير فلم تقتلوه ولكن الله قتله وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين فلا يحزن الله سيئا عليهم من الله من كيد الكافرين إن تستغفروا قد جاءكم الفتح من تغفر من تعودون عذرا لكم عنكم ثيابكم شيئا ولو كفرتم أن الله على المؤمنين يا أيها الذين آمنوا اطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وتسمعون ولا تكونوا الذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله يصم الذين لا يعقلون والمعارض الله فيه كي لا يسمع واسمع على تولوا وهم معرضون يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم ويحكم على أمر الله يحول بين المرء والقلب والأمر تحسنون واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذا تنقلب المستضعفون في ذلك الأمر يتخطف الناس بعضهم إذا ذهب من السفر فأتوا من بين على تشركون يا أيها الذين آمنوا لا تأتوا الله ورسوله فكم ما نبيكم تعلمون واعلموا أنما أموالكم ولا تتقون الله عنده ويرضيكم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ويجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم الله الفضل العظيم وإن يكفروا بالذي كفروا يهلكوا ويغفر وإن يكفروا بالذي كفروا يهلكوا ويغفروا ويخرجوا ويجبرون ورسول الله والله الماكرين وإن يدعوا ما يقول سمعنا لو نشاء لمن هذا إلى أساطير الأولين وإذ قال اللهم إن كان هذا بسطا عندك فأمطر علينا الحجارة من السماء يأتنا بعذاب أليم ما كان الله ليعذبهم وأنت كما كان الله معذبهم يستغفرون وما لهم أن يعذبهم الله يسوسون المسجد الحرام ما كانوا أولياءه لم يتقوا ولا يتكرمون يعلمون وما كان الصلاة عند البيت إلا مكان وتصديق يوم العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين يخرجون الله ويشهدون إلا فسيكذبون فتكون عليهم حسرة يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليجزي الله خلفة المتقين ويجعل خلفة بعضهم على بعض ويكون جميعا ويجعل جهنم أولئك الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوا متى لا تكون يكون الدين كله لله فإن الله ونعم البصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير.